السلام عليكم خوتي احبابي، كي دايرين؟ ومرحبا بكم في قناة يوسف غرباوي. اليوم خوتي غنهضر لكم على واحد القصة على حدا واحد البيطق من دوك البياطق اللي كنت قلت لكم. غنعاود لكم السلسلة ديال البياطق كاملين اللي بيطقتهم، بحكم كاين اللي يستاهل عاود تعاود عليه، وبحكم كاين اللي ما تقدرش تعاود عليه، حيت تلقى هذاك الانسان واخا انت بيطقتيه وكذا وهادي، ولكن دخل سوق راسو وبقى عزل راسو من العالم الاجرام وداك الشيء، دخل سوق راسو. هذاك ما تحتاج نهضروا عليه ولا شي حاجة، هذاك تيتنفى من القاموس ديالي انايا. حنا تنهضروا على دوك البياطق اللي باقا زايدين في الشغاب ديالهم وما بغاوش يتوبوا ويرجعوا للطريق. المهم اخوتي، هاد القصة هادي هي واحد العبرة خصها تكون لاي واحد يبغي يلعب مع شي واحد اللي ماشي قدو. المهم اخوتي، هاد القصة اللي غنعاود لكم اليوم ديال واحد خونا كما قلت لكم بيطق من البياضق. هذا كان واحد السيد شرير. هاد خونا هذا حسب راسو وصل الشته الاولى، الشته الثانية، الشته الثالثة، صافي قال انا اللي وليت شنو ما شنو. بدا يدور على عباد الله وكذا وهادي اللي شت شي واحد تيبيطقو، بقات الهضرة تدور، فلان بيطق فلان، راه فلان ضرب عاوتاني واحد خونا هنا عاوتاني. كل مرة ولات شايعه الهضرة بانه ولا بنادم تيخاف منه. المهم هاد السيد هذا دار على السيكتورات كاملين وجا ل secteur 3 هو يفراني، حيت secteur 3 معروف، secteur 3 ما تقدرش تدخل ليه الا كنتي داخل باغي دير شي حاجة ديرها بلاصة اخرى. في secteur 3 ما غديرهاش، راه ما غيدوزهاش بنادم واخا تكون كيما كنتي. وهي واحد بلا ما يدورك بنادم ما والو، هي واحد يسالي معاك بنادم. المهم جا بقى تيتلاح على بنادم، داز الاول داز الثاني داز الثالث. المهم غادي وتيبيطق عباد الله وكذا وهادي، هو يجي عند راجلو اللي غادي يدقدقو مزيان. جا عندي ويقول لي فين اخي ثانية بخير، بقى تخزاز كذا وهادي. قلت له هاني انت بخير مرتاح، هو هذاك اش حب الخاطر شي لعبه. وقال لي ويلي اخي تزرب شي عليا الزربه هذا، جينا نسلموا عليك كذا. قلت له ما تسلم عليا، ما نسلم عليك اخويا، انت عامر كلك بلانات اخويا، ولو جايين يديني انا وياك، وانا بلانات وهو بلانات، وصافي شي تكون عصابة اجراميه. المهم بقيت نهضر انا وياه بحال هكا، ويقول لي ويلي اخي انت مالك زعما الحبس تيخلعك وكذا. وقلت له انا ما تيخلعنيش الحبس، ما تيخلعني شي روح الله يستر نطيحها، ولا شي واحد نطيح شي روح الله يستر. يا اما انا راه ما تيخلعنيش بنادم وما تنخافش. الحبس الا درتي شي motif غتمشي للحبس، ما درتيش ال motif ما غتمشيش للحبس. الحمد لله داكشي اللي حنا كنا فيه شحال هادي ما بقاش، الحمد لله ما بقاش. دابا ولينا بخير libre، تندورو كيما بغينا، حر، ما تابع ما متبوع، صافي انت متبوعه من طرف الوليدات اللي عندك وكذا وهادي، ومولات الدار شي حاجة اخرى خليناها ليهم، اللي ما بغاش يعيق راه خليناها ليه. صافي اش نهضر معاك، قلت له راه تنخاف نمشي روح انا ولا شي حاجة، ما تنخاف ما حتى شي لعبه. وي ويلي خيوس ودي ديك اللعبة ديالها صحابو بغا ضحكه ولعبه، بغا يعبر ليا ال tension. قلت له ما كتصاحبوش فيك شي vibreur ولا شنو، ما سير اصاحبي وانت نقص على عباد الله، واش بغيتي تنقص هنا؟ راه انا راه غادي هرسوا لك رجليك اصاحبي. ويلي خايف نهضر معاك وانت تترجل عليا. قلت له دابا انا اذا ماشي راجل، انت بديتي تتهضر معايا ترجلت واقيلا. قلت دابا شنو نوقع جوج كلمات غتمشي فحالك ولا غندوخ امك من الاخر. شنو هو تدوخ امك؟ قلت لي غندوخ امك معاك، قلت لي غندوخ امك، دوخت امك قبل ما توصل هذيك تدوخ امك. وانا جبد واحد الجنويه كانت تحت مني وانا نقرقب لمو راسو. الضربة الاولى بنادم شده كاع مشى فف، جاب جوج جناوه جا كدا وهادي تيتختل في الزناقه، تيتختل، وانا عارف شنو كاين. انا ضارب بنادم وغادي نلبد، صافي ضارب بنادم تسنى منه اي حاجة، يغفلك يقتلك ولا يدير لك شي لعبه. المهم حضي راسك، داكشي اللي كاين. بقى تيتختل واحد خونا هو يقول لي اخي يوسف راه خونا راه قبيلة كان تيسولك هنا وكذا، وليت انا تنقلب عليه ولا هو اللي مخبي، وصلاتو بانني انا تنقلب عليه وهو يتخبى. وانا وليت تنقلب عليه تنقلب عليه تنقلب عليه تنقلب عليه حتى طاحوا فيا المخزن وداوني. هنا خونا خويت له ال terrain على برا. حسب راسو راه غيطول. انا منين داوني من مورايا تقريبا، اقسم بالله العلي العظيم، من مورايا ب 15 يوم ولا 14 يوم تقريبا، شي جوج سيمانات ولا 15 يوم، ممشي ما كملاتش 15 يوم، شي 13 ولا 14 يوم هما يدخلوا عليا. من دخلوا عليا هذيك الساعة كان باقي الزاكي، دخلوا عليا الزاكي. انا ديك الساعة كنت في حي دال، من كنت في حي دال كنت في 11، 11 ديال حي دال كنت فيها. ما عليناش، انا تندور في الكروه مع ديك الوقيته اللي كانوا تيدخلوا الموظفين المسجون الاخرين. حنا كنا تندوروا في الكروه، موظف ودحوم تاكل شي موظف تدبر عليه، تبقى تدور في الكروه. المهم راه ما تقولش راه ما تدور بلاش، ضروري paquet Marlboro ولا جوج paquets وكذا. المهم خمسة الباكي غيخرجوا عندك في النهار الا بغيتي تبقى مفوه، وخاصك تكون مزوين مع موالي الوقت وما كاين لا مشاكل ما تجيب لا صداع لا هو، باش ما يقولوش انت اللي مخليه يخرج ولا شي. ما عليناش، انا كان واحد جوج موظفات من ولاد الحومه كانوا تيديروا معايا زوين. تنهضر معاكم ويبان ليا مدخلين، درت راسي ما عرفتوش، درت راسي ما عرفتوش. صافي طلعت الفوق معاكم ونعيط لل sergent، قلت ليه اجي، ويجي عندي ال sergent. قلت ليه شوف، قلت له داك خونا فلان بالفلان، قول لخونا السيمو يصيفطوا عندي للبيت، راه ودحوم شي وكذا، وهذه هي واحد الوريقه ديال 100 درهم ديالو. فعلا عطيتو ديك الورقة ديال 100 درهم هو يديها عنده، مشى عنده ويقول له راه قالت يوسف فلان بالفلان صيفطوا عنده البيت راه الحوم. داك كداك الشيء اللي كاين. الموظف شنو شد 100 درهم، عطيتو سميتو وكنيتو انايا. صافي ال sergent ملي وصل عند الموظف عطاه السمية والكنية ديالو، ما عيط ليه ما هو، خلاه هو الاخر ويقول لي سير انت ل 11. خونا ما فهم والو، قال واقيلا راه صيفطوني شي بلاصة زوينة وهادي. المهم صيفطوا ل 11، دخلوه. جيت عند السيمو قلت له الله يحفظك خاي السيمو، تعاملتي معايا؟ قال لي وتحومش كذاك وتحومش يا صاحبي. راه اي صاحبي. مشيت دخلت البيت، هو يحل عليا، شافني خونا ويتصدم ويقول لي فين اخي يوسف كدا واش تنعس هنايا؟ قال لي راه جابوني انا. هو بقى يضحك هذاك الموظف، السيمو بقى يضحك ولا ندخل. صافي سد عليا، قال لي تهلا، قلت ليه تهلا غدا ان شاء الله. ويقول لي راني ديك الخاتم اخي يوسف. داك الموظف ديما كان ياخذ من عندي سنسله، خاتم كدا، تيبغي يمشي يتلاقى مع شي صديق هادي ولا ياخذ من عندي خويتمات وسناس. ما عليناش، وانا دخلت كدا هو ما تسوقتش ليه، خليته ف la gare. دخلت لبلاصتي، هزيت الفوطه ديالي، حويجاتي، دخلت دوش كدا هو طويت راسي ولا ندخل. دخلت ال paillasse ديالي ريحت، دخلت دوشت قاديت كدا وانا نمشي لل paillasse ديالي ريحت، لابس حويجاتي كدا وهادي، جبت جوينات انا كيف بحالي بحال عباد الله اللي مقدين تما وكدا وهادي. ومعنا واحد البيت كان شي واحد خونا في البيت كان معنا كان تيخرمز. خونا وصلت الوقيته اللي غيضربوا الشيفون وكذا وهادي باش يفرشوا الدراري في la gare. واحد الشيباني كان واقف في ذاك البيت مع عند الله، سبحان الله العظيم. قال لي خيي داك خونا اللي جابوه ما دخلش ليا الخاطر. قلت له باش عرفتي يا صاحبي؟ قال عند الله وجهه ما مقبولش. قلت له شنو داير معايا، شنو داير معايا؟ وراه انا اللي عطيت البنادم 100 درهم باش يجيبو عندي للبيت. هي شنو غدير دابا؟ قلت له غتبدا القهره ديال بصح باش يتعلم اي واحد تعدى عليه، واي واحد تعدى عليه في برا، واي واحد ترجل عليه، وشحال من واحد تعدى عليه، باش يحس بهذاك الناس اللي كان تيتعدى عليهم ويحس بالتعدو، المذاق ديال التعدو كيفاش داير. وقول لي المهم انت راك عارف. قلت له صافي كون هاني. فعلا صات الوقيته بحال ما هكا ولا نقول لبنادم، قلت له نوض نضرب هذاك الشيفون. ناض بنادم يضرب الشيفون، جمعوا الرواله ديالهم كدا. ولي بنادم ما فهم والو، ويلي كيفاش بنادم هضر معايا، واش نضرب عليه من السيطار، تيشوف وكدا وتيدير ويلي كدا. وراه ضرب ثلاثة الشدات هو، ولكن عارف بان جا البيت تما راه غنقهرو. ما عليناش، من تضرب الشيفون بداو تيفرشوا بلايصهم كدا وهادي. تما كان القانون، شي واحد بغى يعامل شي واحد مرحبا، ولكن من يدخل خونا ما كاينش شي واحد يعامل شي واحد. اي واحد غيعامل شي واحد غتمشي ليه النوبة ديال ال paillasse. تما ملي تسمع النوبة ديال ال paillasse صافي تيطلص. علاش؟ حيت بنادم باغي وقتاش يطلع ال paillasse باش ينعس ويرتاح، حتى هو ما يبقاش ناعس حدا بنادم واحد تيتقلب على واحد. هي هادي. صافي فرش الاخر. الاول، الثاني، الثالث، الرابع، كذا، وغادي يبقاو غادي حتى وصلوا للطواليط. من وصلوا للطواليط هو يقول لي خونا اللي تيفرش، قال له خويا راه الكواش كنفرشهم. قال له خويا انا ما غنعس ما هو، صافي خليني صافي. انا نقول ليه صافي طفى هذاك البوله اخاي، الا بغى بنادم يتكا يرتاح خلي بنادم يرتاح. صافي تسوقت ليه، ما هضرش معاه ما والو. جا واحد الدري بحال هكا قال لي خي يوسف كدا واش ولد بلادك هذا؟ قلت له ديها في راسك ما تهضر معاه ما والو. شاف تاعيا وداك الكابران هو يقول لي، قال لي انت خي يوسف خلينا ندخلو لشي كروه كدا وهاديك. صافي دخلو شي كروه باش ما يهربش من البيت، حيت لا درت ليه هكاك وغيتنعس تما غيتقردن، ما غيهرب من البيت وما غاديش نحكمو انا. صافي غد ليه كدا وهادي، وانا نتمو غادي تندورو في الكره انا وداك الشيباني. الصباح تنخرجوا تنضربوا شي مشيه انا وياه، هو يقول لي يا خونا راه تيشوف فيك وكذا وهادي. ونمشي عندك، قلت له ماكش تشوف بزاف انايا، تعرف راك شنو درتي في السيفير كذا، قرقبت لامك راسك انا راه عينيك نجبدهم لامك. حيت هذا خوتي بيدق، اي واحد تيبغي تيتعدى على شي واحد واي واحد تيحسب راسو عايق على شي واحد، كنت انا تنعيق على امو بصفة نهائيه. ما كاينش شي واحد بصفة عامه، ما كاينش شي واحد تيكون تيتعنصر على شي واحد ويحس براسو في شكل في القرية ولا في شي بلاصة كما كانت، انا معاه وما عنديش مع الخوف. الموت لابد والخوف لماذا؟ ما عندناش مع داك الشيء اخوتي. موت وحده اللي كاينه صافي، الا جات الموت على شي واحد الله يسهل، ما جات شي موت حنا راه عايشين الحمد لله، وقدر الله ما شاء فعل، هذا الشيء اللي كاين. المهم اخوتي ويقول لي ودابا كدا وانت ضاربني وباقي تهضر معايا بهاد الهضرة هادي. قلت لي ضاربك ومازال غندير لك شي حاجة اكثر من هذا الشيء هذا. سير دابا دوز حبسك بخير وعلى خير، وكاين نتلاقاو في السيفين ديك الساعة هنا. وما يجيبوا عندنا واحد خونا تي خونا هذا كنا مسمين عليه صابونه، اي بيت تيدخل ليه تيصوب منه شي ثلاثة ولا اربعة. المهم هاد خونا هذا وحنا نقيدوه عليه، قيدنا عليه كدا وادي مشى عنده بحال هكا مع تتقيدو تعطيها كارو تقول له سير صرفق هذاك تيمشي يصرفق. هادشي ما عطيتو كارو نقول له سير خبط هذاك، وانا نقول له جي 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 ريح ريح. فكرت بان هذاك خونا ملي تيعطي شي واحد شي حاجة تيضرب حتى الاخر في وجهه، هذاك الشيء علاش تيصوب ثلاثة اربعة. الا كانوا ثلاثة اربعة مقيدين على شي واحد هذوك الاربعة هما تيتصوبنوا. ماشي بحال هكا واحد ثلاثة عندنا في البيت تما ميكروبين تا هما متينين مسامين وما مبينينش، حيت بحكم مزير بنادم تما راه ما غايبينش، وكرا بنادم من الداخل مسموم. يا هذيك هو يجي ونقول لك سير عند هذاك خوتنا راه هما، نقول لهم ما عطاوك شي كار. مشى تما عند هذاك خوتنا ويقول لهم عطاو شي كارو، قال لهم لا، قال لي الاخر سير في حالك نضرب ديال امك مع الاخر، دار لهم الباياس دفعوا برجليه. وانا نقول لك تي جي جي قلت ماك مع صاحبي، علاش تضربوا اصاحبي؟ ما تضربوا ما والو اصاحبي، تقيسوش علاش تقيسوا اصاحبي؟ انت ما كنتش حمق ولا مال؟ صافي اصاحبي قلب على بنادم اصاحبي، ماك ضارب بنادم اصاحبي، ما صاحبي ما بغيتش تعطيه كارو ما تعطيش كارو، ولا شي بحالك ولا تخشي فيه رجليك، ما كنت عويق ولا شنو؟ ويخيوسك داوي قلت صافي اصاحبي كاين لا خيوس ولا والو، ولكن راه تنطبخ ليهم. صافي مشات هي هذيك وجا عندي الحمق وقلت له شحال كارو شحال كارو، قلت له سير خبط امو الاخر بشي تصرفيقه، هو تا واش دار لي مع ضربو الاخر هو يدور ويبقى يخبط فيه يخبط فيه يخبط فيه بحال ما ويقول لي وانا عارف بنادم اللي مقيدو وكذا. قلت له شكون هو اللي مقيدو؟ تهضر انت شد الدقان ديال الخميره ما تيسمع، شكون هو اللي مقيدو؟ وعيطوا لهاد المالي الوقت، ما عيطوا لمالي الوقت بحال ما كنا نقول لك، قلت له ما جا مالي الوقت ما كيصدق. قلت له هاد السيد هذا ضرب هذا بالتصرفيقه، نقز هذا ضرب الاخر، تا ضرب الحمق من البايص هو والاخرين دوروه، وهذا تيقول لهم انا اللي قيدتو ما قيدتو. قلت شحال وانا في هذا البيت هذا، بنادم جا البارح بغى جا من اللور بغى يدي التور. قلت دابا خاي السيمو دير لنا شي حل في هذا البيت هذا ولا غتوقع شي واقعه. دوك الثلاثة اللي كانوا ضربوا الحمق تصوبنوا مشاو في حالهم. خونا هو بقى تيساوى مع فيه التصرفيقه، بقى تيساويها معاه كدا هو هما يصوب له الحمق وخلاه هو في البيت. واحد اللحظة هو تيقول الموظف ها حولني من هذا البيت هذا، قال له هنا غتبقى، ماشي انت اللي غتسيرنا حنا اللي غنسيروك. صافي جلس بلاصتو، مشيت جلس بلاصتي وقول ديك الشويبه قال لي خيوس نتايا والله تعرفتي ما يقد عليك الله سبحانه وتعالى. وفعلا حنا راه ما يقد عندنا غير الله سبحانه وتعالى، اما البشر ما غيقدش على البشر من غير قدره الله. ولا كانت فيك شي نيه. وداك الشيء اللي داير مع الله زوين في المجتمع، راه ربي راه غادي يسهلك في امرك وغيحميك من اي واحد بغى يدير لك شي حاجه. المهم بقى معنا في البيت تماك دوادي، داز تحكم، انا بقيت تواخر، تحكمت من موراه، قرب يمتاز transfert وانا نعيق به، هو يجي عندي ويقول لي اخي يوسف كدا وجيت معاك وجيت لعندك البيت وما تعاملتيش معايا وهادي. قلت باش بغيتي نتعامل معاك وانت حقار وانت تحقر، انت تحقرتيني. قلت انا حقار على الحقاره، ما مقبول، ماشي بحال حقرتي شي واحد درويش، انت حقار حقرتك انا. اذا انت الحقار سبابك الدواء ديالك هو انا. الا بغيتي تسميني حقار سميني حقار، بغيتي ما تسمينيش حقار، بغيتي تسميني فاعل خير سميني فاعل، درت الخير في دوك الناس اللي حقرتهم، حقرتك انا باش تحس بالحقره. وقول لي والله يسامح عنا وكذا وكذا، والله نشد امك تنقردك يسير في حالك، والله الا دوزتها. قلت لي شي نهار كنتي تتختل راه في خباري يسير، والله الا دوزتها. وفعلا اخوتي ديك الليلة ما بغاش تصرت ليا، كيفاش عنده الجرأة وجا لعندي وتيهضر معايا وتيقول لي والله يسامح وكذا وهادي، هو كان باغي يضربني باغي يثبتني، خصني نسالي معاه. المهم هذا خونا نهار ديال ال transfert ديالو غادي يمشي transfert، هو ماشي ما غيمشيش transfert، ولكن انا خصني vraiment قبل ما يمشي transfert. واحد النهار ولا نحدد ليه ولا نشدو ولا ندخل مع مو ليكا مزيان، بقيت تنخبط في مو تنخبط في مو تتزاد عنده الخاتي. وما روندا ما تلعبتش الصباح ويجي مول الوقت دوزو l'appel كدا وادي مع خرجنا حنا، هو يمشي عند chef quartier ويقول له كدا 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 كدا، ويقول له شديه ولدي ما عندك ما تصور منه دابا، شنو سميتو؟ قال فلان فلان. قال له هز حوايجك راه transfert من الصباح هما مبرزطين عليك، هما زيزو transfert الصباح بكري قبل ما يحلوا ال grillage، وهو الوحيد اللي بقاو تيقلبوا عليه. باش تعرفوا بنادم بيطق خصو يتبيطق واحد التبيطقه زويونه وغادي بها transfert. صافي دار له chef quartier خاطرو كذا وادي، واحد خمسة الباك ديال الماربورو فريت على راسي كذا وادي، زعما ديك اللعبة ديال ما كاين والو راه دابز مع شي حمق. المهم غيدمصوه خونا راه دمدوم، راه على برا بلا تكون تحت من الجنويه تيولي يسبع، راه تيدخل لداخل تيولي يدبع، تيولي يدبع. راه كاين اللي يسبع على برا بلا جنويه ولداخل، اما كاين اللي يسبع بالجناوه على برا وضبع لداخل. هي هذيك مشى هو في حال transfert، بقيت انا تنضرب في التواخر تم تحكمت التواخر ديال السيناف، تواخر ديال السيناف، تواخر ديال السيناف، حتى واحد النهار هما يجيبوا واحد الدري ودحوم مشيت تا هو دخلوا عليا تما وتعاملنا معاه بلاصة. المهم هاد السيد جا دخل بحكم مود باقي دري صغير وكذا وهادي، امو تنعرفها وخواتاتو تنعرفهم، ولد الحومه جا دخل كبرنا به وعاملناه زوين والحمد لله بخير. شوف كيفاش خرج منه زوين هذاك السيد عادية، دخل عليا ولد حومتي صغير وكذا وهادي، تعاملنا مع بنادم pauvre كذا وهادي، عطيت واحد ثلاثة الباكي ديال ماركيز، قلت له انت خلي ولد حومتي نعس تما، راه عنده واحد الشهر وكذا وهادي يمشي في حاله وطلع لبلاصتك. فعلا داك الشيء اللي درت، دخل عليها برولوها كلشي، عطيته مازافيل تيضربها، هو الحشيش ما كنتش انا بغير نعطيه الحشيش يكمي معايا، وملي غيشوف الفيديو راه غيعرف راسو بانني هضرت عليه. تعاملنا معاه زوين، علاش؟ حيت ما داير لا عيب لا والو، وماشي انت داير العيب على برا وكذا وهادي وزاطم وباغي تتختل لي وباش ندير معاك زوين، فهمتيني السي البيطق؟ ومازال غنجبد بياطق اخرين تا هما، راه عارفكم نتوما تتفرجوا فيا وتعرفين راسكم القصص ديالكم انا تنعاودهم، وانتم راه عارفين، راه انا عارفكم نتوما تتفرجوا، راه ما غاديش يدوخني اي واحد. وتحية les fans ديالي الزويونين والحباب والخوت، اي واحد زوين معايا انا معاه زوين، واي واحد تيقدرني انا معاه تنقدرو. وتحية les fans ديالي كاملين اخوتي، تنحييكم وتنشكركم على المتابعات اللي تتابعوا القصص ديالي. هاد خونا هذا راه فهمتيني، انا راه خرج هو ضرب هذاك ال motif ديال ضرب تقريبا فيه شي 9 شهور وخرج، وانا كانت عندي هذيك الساعة عام ونص ضربتها كاملة وخرج، ولقيته دخل ضرب واحد ال motif اخرى وخرج. المهم هاد خونا هذا بقى حاقد، واحد النهار سكران وانا تاني سكران، جات العين في العين، بقى تيشوف وانا نقول له واحد الماشى، قلت له لا شافك شفتيه غمزو وشريه بلا ما تبقى مبيكي مالك هاني، ويقول لي لا هاني. قلت له سير هاد هاني اللي قلتي راه ما عجباتنيش، سير في حالك. صافي بقيت نهضر انا وياه بحال ما هكا. واحد اللحظة وهي تجر واحد الخانزه كانت معاه، جراتو. قلت له صافي يلاه نمشيو فحال الناس، تبقى مدبر على شي منشي. قلت له سيري انت، اصلا راه هو جار منشي في، سيري في حالك انت وياه، سيري سيري سيري، وراه بجوج بكم روح اي سير حتى تكون انت بوحدك واجي عندي. بقات تدوي ديك البروشه، بقات تدوي بحال هكا. قلت لها اختي سيري في حالك، سيري في حالك، راه غنفورماطي امك ولا غضربتك، غنولي ما مزيان، نولي حكار انا. هي ضربتها، قلت لها غنفورماطي امك باش نردعها. ساعة هي تردع، رجعت اللور، قالت لي يلاه نمشيو فحالنا. مشاو فحال. دابا هنايا انا ما تنقلبش عليه، هو تيقلب عليا. نتوما قولوا لي علاش تيقلب؟ راه انا اي واحد تنخليه تيقلب عليا، هو راه ما تنقلبش عليه. انا ما تنقلبش عليه حتى تيبغي هو تيقلب عليا، عاد ديك الساعة تنعطي لمو. ما عليناش. نهار جالس انا جيت الشعبة مريح، حط واحد الويسكيه تنشرب، ايامات البساله، تنقول لكم ايامات البساله ما كاينش. اللي طاح في المقله تيتقلى، واللي بغى يتربى تنربيه، واللي بغى يتبيطق تنبيطقو، بحال البيطق هذا وبحال البيطق اللي داز قبل مني. المهم هاد خونا هذا انا مريح تما، هو جيت يتلبد ليا من الشعبة. انا شفتو ماشي ما شفتوش اخوتي، اقسم برب الكعبة حتى البلاصة اللي جالس فيها ضروري غنشوف. وما عليناش اخوتي، جيت يتلبد، جيت يتلبد كدا وهادي، وانا نشدو اخوتي، حكمت واحد الحكمة تا قرب حدايا وانا نجبدها تا انايا وانا نقصد. دابا انت علاش تقلب كدا؟ هو انا زايد عنده بجنويتي وهو بجوج جناوه، انا غادي لعندو هو تيفراني، انا غادي عنده وتيفراني. واحد اللحظة وانا نقول له والله حتى غنمك في عنقك، سير في حالك، ما بغيتش تمشي في حالك. ويقول لي واه غنمشي في حالي. قلت له زيد عندي لقدام، انت ما بغيتش تمشي في حالك علاش غادي راجع بالله؟ ويقول لي والله تندير في حالك، ما غدير والو، سير في حالك الصاحبي. واحد اللحظة راه بنادم ما نقولش لكم، الا قلت لكم بنادم خصو العصا ولحمو ميت ولحمو مالح، وتيكون دير شي حاجة خايبة مع الله ومعدي على شي واحد، تيجيب لي الله شي واحد تيتعدى عليه، هو انا تعديت عليه من المزيان. تعكل هو يطيح، ديك الطيحه يطيح، طاحت ليه الجنويه وبقات الجنويه في يده، وانا نحيد ليه هذيك الجنويه الزيته وانا ندخل عليه. مع ديك الدخلة دخلت عليه ويقول لي انا مزاوي خيوز كدا وهادي، حيت له الجنويه. قلت له اجي دابا نقول، شديتو ونربط حبو تما، اقسم بالله حيدت الصمطه من السروال الجين ديالي وانا نربط امو، درت له بحال شي خروف، ربطتو وجلست حداه، بقيت تنشرب ديك القرعة وتيبكي. مرة مرة تنصرفق امو بديك الجنويه، مرة مرة عاوتاني شي تنعطي امو القزيبه بديك الجنويه، تنضربو بالفطح. وانت راك عارف راسك، وملي غادي تشوف هاد الفيديو راه غادي تعرف راسك، ولا بغيتي تقرص جاوبني commentaire عاوتاني. ما عليناش. بقيت تنضرب هذيك القرعة حتى سكرت من المزيان. دابا اش دير؟ ما غنهضر معاك ما هو عاود تيقلب شي، غندير لك شي حاجة اكثر من هادي، اختار اللي بغيتي. بغيتي تفوت طريقي الف مرحبا ومرحبا، اما انا راه ما غنطريتش لك. ما بغيتي تفوت طريقي راه كل مرة غنولي نبيطق. وهاد خونا هذا حاليا راه مزوج وباقي في هذيك البساله وداك التخزاز وكذا، وتندوز تيبقى يتمر. انا نقول لك تمر ولا ما تمرش، المهم انا مبيطقك وانت عارفني انا مبيطق، ومازال بيطق اخرين القدام، حيت حنا بغينا نساو هادشي، ولكن نتوما البياطق ما تتبغيوش تنساو بنادم من عقلكم. اي واحد دخل سوق راسو تبقاو تلاوحوا عليه. بغيت نفهم انا، اي واحد دخل سوق راسو صافي عاش، بغى يعيش الحياة، بغى يبعد من المشاكل، خاصكم نتوما لا يبقى في المشاكل باش تبقاو ديما تشوفوا نتوما غادي خارج داخل خارج الحبس داخل خارج الحبس. الحمد لله عفا الله من الحبس و interdit الحبس، ما كاينش الحبس، كاين ال civil صافي، وكاين الحياة وكاين بزاف ديال الحوايج. حنا نمشيو للحبس نتخنقوا كدا وهادي باش نتوما تبقاو تعناو هنا على برا، ما تلقاوش البنادم اللي يسكت لكم الحجرة. شوفوا خذوها باليقين، البياطق راه معمر شي واحد غادي يسبب لينا بشي حاجة في شي موضوع ولا شي حاجة، كاملين غنبقاو نلجؤوا للمخزن وكاملين نبقاو نلجؤوا للقانون صافي عادي. بارك عنا عقنا، كنا ناعسين جاب الله فقنا دابا وعقنا اخوتي الحمد لله. اما انت البيطق راك انت تبتي، ولكن باقي تتمر شي تتميرات ديال راني حاقد عليك، الدار تتعرفها وراك انت عارف البلاصة فين تنكون انايا. شي حاجة الف مرحبا ومرحبا. السلام عليكم اخوتي. وهذه هي قصة ديال البيدق اللي ربطته وشربت عليه قرعه ديال الويسكي. والسلام عليكم اخوتي، ولا اله الا الله عليها. وما تنساوش اخوتي تبارطاجيو هذا الفيديو هذا وتفعلوا الجرس وديروا like وتزيدوا تدفعوا الكروسه اخوتي. راه فرانات الكروسه وما بغيتوش تزيدوا تدفعوا معنا الكروسه اخوتي، زيدوا تدفعوا معنا الكروسه ودعمونا اخوتي. راه نتوما بفضلكم نتوما، حنايا اللي بفضل ديالكم نتوما تبارطاجيو مع خوتكم وشي بارطاجي مع شي، غنوصلوا لواحد الحاجه، نوصلوا لواحد المرتبة زويونه واللي تكون مناسبة لوجهنا ولوجهكم نتوما كاملين اخوتي. المهم اخوتي هذا ماشي امر ولكن تيبقى اختيار لكم اخوتي. والسلام عليكم ولا اله الا الله عليها.